سلام احبتي، اليوم حندير لكم مملحات كويزين دو شازا لا بات فايتي بيان سور. علي راكم تشوفوني بديت ديجا الخدمه. هنا راني حليت ان مورسو تاع بات فايتي من قبل كان كيما هكا، تحلوه رقيق. دوك نوريلكم كومون جو في فير دي فولوفون وندير لكم تاني دي كورني اللي نعمروهم بصلصه الجبن و لي زوبسيون. فوالا ومن بعد تشوفوا بات فايتي. حكموا السيركل اللي عندكم، المقاس اللي عندكم، تحبوهم كبار تحبوهم صغار، هذاك يعود لكم. دونك نحكم نغطسو فيه شويه فارينه باش ما يلصقش. نديرو الفولوفون عنده طبقتين، الطبقه الاولى نخلوها نورمال، والطبقه الثانيه عندك بوشون عندك قصبينه اللي عندك ديري هذاك دائره صغيره في الوسط. فوالا دوك كي نكملهم كامله نوريلكم كيفاش نشكلوا حبات الفولوفون تاعنا. الفولوفون تاعنا اللي قطعناهم راني درتهم في السنيوه باش تلصقوا طبقتين. ديروا على الحراف هكا شويه، ما فريمون شويه ابان فال برك، وحطوا الطبقه هذه اللي فيها هاد لو ترو وتحكموا الجون دوف بيان سور بالبانسو. ديروا هاد فوزيت عليه هنا افيك لو بانسو باش تخرج لنا هذيك لا بيل دورور. والاطراف اللي قعدوا لنا من لاباط اللي نحيناهم جامي تعجنوهم، ديروا دفه على دفه وخلوهم كيما راهم، حطوهم في ساشي وعاودوا ردوهم يبردوا. كي تعاودوا تحبوا تعاودوا تخدموا بهم كيما راهم عاودوا حلوا برك، حكموا الحلال وحلوا تعاود تولي لكم تفريشه نورمال، يعني ما فيها حتى هكا اعوجاج ولا. هذه ننصحكم جامي باسكو الا عجنتوها يروح لكم الفيتاج. دوك نكمل انا لا دوغور تاع مي فولوفون، نحطهم يطيبوا وتشوفوا كيفاش. لاصوص فرomاج انا ندير بارد في بارد اللي ديري بها كاع المملحات تاعك. دونك درت نص لتر حليب، زوج مغارف كبار معمرين بيان بومبي تاع فارينه، ملح، فلفل كحل، جوز الطيبه اللي هي لا نواد موسكاد، وحده كاريه كبيره تاع هذيك شاف ولا تختينو الماركه اللي حبيتي تاع الفرomاج اللي ما تعتمدي عليها، و ان بون مورسو تاع غريير هذه هي، وغرفه كبيره تاع زبده ولا تاع مارغرين، وقعدوا تحركوا على نار متوسطه. وهاد لاصوص فرomاج قد ما ديروا لها فرماج بنين وذو نوعيه جيده قد ما تخرج لكم بنينه. دوك نتوما شوفوا كيفاش هذه هي كي تتقال راني نوريها لكم. هاي ليك سي بون، غير تشوفوا هكا بدات تبقبق تقالت نطفوا لها باسكو قد ما تقعد قد ما تتقال. ونسيت نقول لكم درت ثاني حبه ولاد الدجاج. فوالا نطفيها ونحطها دون ان ريسيبيون في بول تاع زجاج ولا اينوكس اللي جات نخلوها تبرد. هذيك العجنه اللي قلت لكم بالكوا تعجنوها حلوها، هاي اللي كاني حليتها ودرت دوك الشرائح. هذوك الشرائح دوك نلويهم هنا في لي كورني. فوالا دوك نوريلكم كيفاش نعملوا. الوغ بور لي كورني تاعنا تحكموا الشريط هذا، هاد لو روبون الحافه تاع لو كورني. دونك وتجيبوا خزروا مليح، ما تبعدوهمش باسكو صرات لي كي تبعدوا ما خرجوا لي شباب. ديري هادي فوق هادي بيان. فوالا هاي ليك هاي ليك فوالا. اي فوالا. بعد كي نحطوهم في السنيوه يطيبوا خلوا هاد لو بون خارج، نحطوهم فوق السنيوه. هامليك على المباشر لي فولوفون. راني فرحانه على خاطر نجحوا لي، شوي فريمون كونطونط في خاطركم. شوفوا كيفاش خرجوا ما شاء الله. كاين اللي خرجوا على نفس وكاين كيما كنتو تشوفوا ساكن ديفورماو. معليش بون نقول لكم حاجه على لاباط فايتي بالكو تخدعكم في الطياب. كي تشوفوا برك ولات من الفوق دوغي طفوا لها، لازم من الفوق يولي عندكم هاد لا كولور الذهبيه الشابه. ونقرب لكم الكاميرا تاع التليفون، ولازم يجيكم هاد الاحمرار في الاطراف. فوالا كيما كنتو تشوفوا. هامليك ها الا قعد لك ابيض عارفي باللي لو فولومون تاعك كي تاكليه من الفوق مقرمش بصح داخل عجينه.
et c'est ce que j'ai constaté شحال من خطره كي ناكل برا لا بات فيتي دونك بالكم تخدعكم. هذه هي اونتر طون. هاي اللي كلت تحت السنيوه نتاعي تاع لي كورني بعد ما درت لهم جون دوف درت لهم ساندويتش. دوك هما تاني نحطهم يطيبوا وتشوفوا كيفاش يخرجوا. لا بات تاعي او ميم طون اللي باش ندير لي ميني بيتزا راهي واجده ومن بعد نوري لكم كلش كي نبدا كما قلت لكم ندير لهم لي زوبسيون. فوالا. اذا هاوليك احبتي لي سالي اللي درناهم مقبل كيف بعد ما بردوا عمرناهم بلا كريم وفرomاج بلا صوص طوماط. دونك نبداو بلي كورني عمرتهم لداخل بلا صوص لا كريم وفرomاج وغمستهم في ان بو دو شيدار ورشقتهم بزيتونات ايفيلي. هاوليك شوفي محمرين شابين. فوالا. واللي ما عندهاش لا بوشادوي تقدر تعمر افيك اون بيتيت كويير. هذه هي. هنايا عندنا لي ميني بيتزا تاعنا اللي طيبناهم بلا صوص طوماط ومن بعد كي خرجتهم من الفوغ رميت لهم ان بو دو شيدار باش يذوب هكاك سخونين ودرت لهم الطون زيتونه خضراء باش نبدلوا على زيتونه كحله وريقه معدنوس. وهنايا لي فولوفون تاعنا بعد ما بردوا الداخل عمرتهم الطبقه الاولى لا صوص طوماط الطبقه الثانيه لا كريم وفرomاج والطبقه الثالثه درت ان بو دو شيدار وشويه مايس وريقه معدنوس. فوالا احبائي هامليك لا بات فايتي تاعنا واش قدرنا نخرجوا بها. درت انايا اكزاكتومون كيلو تاع بات فايتي. شوفوا الله يبارك واش خرجت لي وقعد لي منها شويه قسما نخدم تاني حبيبات تبسي واحد اخر اي بورطون كبرت انا شويه في المول. ان شاء الله كنا خفاف عليكم عجبتكم الوصفه جربوها قولوا لي في كومونتير abonnez-vous, subscribe, likez-vous and partagez-vous. Voilà. إلى اللقاء.